مربي مربي يا حاد الضعن عباس، مربي يا حادي يا حادي يا حادي الضعن عباس، مربي وحجايه وحدردن اردين احاجي هنا يا النايم على العلقم يقوم قوم أمن قلب زينب وجلثوم، والله بعد وين زمان الرايح بأحبابي بأحبابي. حيدر انت من الرميثه؟ نعم استاذ. نعم. شلون اهل الرميثه؟ الرميثه الحمد لله. سعيد من الرميثه. شكل يا حسين بضمايرنا راح نروح ياسين الرميثه. صوتك شوية منها. يا حسين بضمايرنا صيحنا بيك امنا، لا صيحت عواطف هاي، لا دعوة ومجرد راي، هذه من مبادئنا صيحنا بيك آمنا. عن سابق علم يا حسين وعن تركيز بالفكرة، حبيناك واتبعناك ونتوقع غصص مرة، ونتوقع وقت محذور وساعات التمر خاطرة. طيب الله انفاسك، الله يوفقك. كمل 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 كمل، هسه استقريت انت، كمل. ما ابيني ليكيدنا وبيني يدبر الغدرة، مع إحساسنا هذا والشفنا وننتظره. الله. آمنا وتوطنا على كل شي بعيد يجرى، معلوم لي شي مزهر ويغزل شوك بالشجرة، على ريحتكم شينو الأشواك نتحمل إذا جمرة، تربة كربلاء تشهد المن دم لأصبحت حمرة، ويوم العشير بعاشور هم يشهد مع الذكرى، وكل طعنة رومي تشهد وكل سيف الطبر طبره، كلها تصيح آمنا بمحبتك يا ابو العترة، حقيقتنا وطبيعتنا اكتسبناها على الفطرة. الله يوفقك ان شاء الله يا حبيبي. خلي يكمل المستاهل الرباط. ها يلا الرباط الرباط. وكل دماء مهدور وكل طعنة وجريح ونحور، بساحات الشرف كلنا صحنا بك آمنا. يا حسين بضمايرنا صيحنا بيك آمنا، لا صيحة عواطف هاي، لا دعوة ومجرد راي، هذه من مبادئنا صيحنا بك آمنا. احسنتم، بارك الله فيكم. هنيئا لك على هذا الحفظ، هنيئا لك على هذا الاداء، جميل، جزاك الله. حسان قاطعته مرتين عبالهم عنده مشكلة وياه، وانا وقت ملزم بيه. يعني انت عندك مشكلة وياه الرجال. لا بس اتمنى لك كل التوفيق يا حبيبي، شكرا لك وتاهلت ويانا وبجداره. الله يديمك، ونتمنى لك التوفيق ان شاء الله.